هنا الحجازيه، يعني الجنس اصله ايه؟ حجاز. هقول العجم الاول. الحمد لله رب العالمين. العجم الصريح الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. رجعش ما في تحت. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد إياك نعبد إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. هو ده. اسمع. اهدنا الصراط المستقيم. ده الشيء نازل عادي. حجاز الاصل. اهدنا الصراط المستقيم. حجاز الاصل. بس صراط الذين أنعمت عليهم. السنجران. صراط الذين أنعمت عليهم. هذه الأربع مقامات إلى حجازين. يلا نختم السنجران. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. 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 القفله الاخيره تاني. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. صعب جدا ان القارئ ياخد الكلام ده من هو. انا بحييك. قال اصعب كلام في دقائق ان شاء الله.